السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم يا شباب، عاملين ايه؟ النهاردة ان شاء الله في فيديو جديد مع ايفنت جديد. ايفنت خاص بلعبة كروس فاير ويست. الايفنت اسمه سنايبر ويك. الايفنت سهل جدا في ان انت تنفذه، وكمان تقدر تعمل فيه فارم. طيب، الايفنت طبعا للاسف الشديد مدته 7 ايام فقط. فيا اما تلحق الايفنت من اول يوم لاخر يوم، يا اما الايفنت كله على بعضه هيروح عليك. لأن الإيفنت بمنتهى البساطة بيبدأ من يوم 20/7 لحد 26/7. فالمدة عبارة عن 7 أيام. يوم 20/7 ذات نفسه محسوب من ضمن ال7 أيام. ف20 وبعد كده 21 لحد 26، كده 7 أيام كاملة. طيب، جوائز الإيفنت بشكل كامل عبارة عن إيه؟ عبارة عن 30 صندوق من السنايبر ده، وكمان بتاخد ريبورن اللي هو بتاع سنايبر ويك ريبورن. تمام. طيب، ده كده احنا عرفنا الجوائز بتاعت الايفنت ذات نفسه. طيب، الطريقه اللي تقدر تعمل بيها الايفنت، او ايه هو اصلا الايفنت، ازاي تاخد الجوائز بتاعته؟ بص يا شباب، الموضوع بسيط جدا، وبيتهيألي ده ايفنت سهل. الطريقه اللي تقدر تخلص بيها الايفنت، هو كل المطلوب منك كذا حاجه. بس يعني هنقول مثلا هنسميها قسمين مثلا، او مجموعتين. المجموعه الاولى هو انك تقتل 50 شخص بالسنايبر. تمام. في نفس الوقت مطلوب منك تقتل 15 واحد في دماغه برضه بالسنايبر. يعني انت ممكن تعمل المهمتين دول مع بعض، ان انت تقتل 50 شخص واقتل منهم 15 واحد في دماغه. الموضوع سهل بالنسبه للناس اللي بتلعب سنايبر، هيبقى بالنسبه لها سهل جدا يعني. اما بالنسبه للناس اللي هي ما بتلعبش سنايبر او ما بتعرفش تلعب بيه، فالموضوع برضه هيبقى بسيط بالنسبه لك، لانك ممكن تفرمه مع اي حد من صحابك. طيب، من ضمن المجموعة الأولى برضو هو إن أنت تلعب 10 روم سنايبر فقط، سنايبر بس. تلعب 10 روم. طيب، هنقول مثلا إن الثلاث خطوات دول هنسميها مجموعة واحدة مثلا. تمام؟ تمام. المجموعة التانية اللي أنا بتكلم عليها هو إن أنت تلعب كل يوم 30 دقيقة لمدة 7 أيام، اللي هو أصلا مدة الإيفنت ذات نفسه. علشان كده بقول لك ما ينفعش تفوت يوم واحد في الايفنت، والا الايفنت كله مش هيتحسب لك. طيب، كل ما تلعب 30 دقيقة في اليوم، الشريط ده هيكمل معاك للآخر. الشريط دوت هنا بتسجل ال 30 دقيقة اللي انت لعبتهم النهارده. طيب، عايز تعرف انت لعبت كام يوم وكل يوم فيهم 30 دقيقة، هيبدأ يسجل معاك في الشريط اللي تحت ده. وزي ما قلت لكم ان الشريط الاخير خالص ده بيحسب فيه عدد الايام اللي انت لعبت فيها 30 دقيقة في روم سنايبر. خد بالك، انا بقول لك روم سنايبر مش روم عادي وانت بتلعب بسلاح سنايبر. طيب، بمجرد ما تخلص المهمات دي كلها، هتبدأ ساعتها تاخد الجائزة الكاملة اللي هي 30 صندوق من السنايبر، وكمان هتاخد الريبون بتاع سنايبر ويك. طيب، نشوف الكلام ده جوه اللعبة بيبقى عامل ازاي. بص، الروم السنايبر اللي انا بتكلم عليه بيبقى عبارة عن ان انت مثلا لو هتلعب تي دي ماتش او اف اف اول او ايا كان ايه هو الروم. المهم، هو مش محدد لك روم معين، بس هو محدد لك سنايبر. لو انت لعبت في روم زي كده مثلا بسلاح عادي او حتى سلاح سنايبر، فالروم ده مش هيتحسب لك. ليه؟ لان ده روم عادي. طب ازاي تلعب روم سنايبر؟ كل المطلوب منك تختار هنا كده سنايبر بس، وتلعب بسنايبر. طبعا انت لو دخلت جوه الروم ولعبت بسكينه، لعبت من غير سكينه اصلا، اللي هو سكينه عاديه خالص، او بسنايبر، الروم هتحسب لك 30 دقيقه عادي جدا. تقدر تلعب 30 دقيقه وهتحسب معاك عادي جدا. طيب، بس انت محتاج سنايبر، لان انت كده كده اصلا لو تفتكر معايا مطلوب منك 50 كيل بالسنايبر اصلا، وفي نفس الوقت تجيب 15 كيل بالسنايبر برضو، بس هيد شوت في الدماغ. فانت ممكن تعمل المهمتين دول في روم واحد عادي جدا، اللي هو ان انت تقتل 50 واحد، ومن ضمن ال 50 15 واحد تقتلهم عن طريق ان انت تنتش في الدماغ على طول. او تحب تفرمها مع صحابك، فرمهم عادي، مفيش اي مشكله. بس هرجع واقول لك
ان انت لازم تلعب 7 ايام كاملين ورا بعض، تمام، وكل يوم 30 دقيقه روم سنايبر. خد بالك انا بقول لك روم سنايبر، ما تجيليش سيادتك تعمل اول على كل الاسلحه وتلعب جوه بسنايبر وتقول لي ما تحسبليش. ما هو مش هتحسب لك يا حبيبي، لان الروم ذات نفسه مش روم سنايبر، انت كده عامل روم عادي. ممكن واحد يلعب بسنايبر، واحد يلعب بسكينه، واحد يلعب بمسدس، واحد يلعب بام 4، واحد يلعب بجيتلين جان، ايا كان. ده كده اسمه روم اول، روم عادي عام لاي حد. لكن ده ما ينفعش، مطلوب منك تلعب روم سنايبر بالتحديد. ايا كان بقى ايه هو الايه الروم اللي انت هتلعبه مثلا تي دي ام، هتلعبه مثلا اف اف اول. آه هنا مفيش منه سنايبر اصلا، يعني هو واحد من الاثنين دول كده مثلا، ده وسنايبر مثلا اللي يعجبك، المهم ان هو سنايبر. اتمنى الفيديو يكون وضح لك ازاي تعمل ايفنت بشكل كامل، ويا ريت تكون استفدت منه، وما تنساش تشترك في القناه وتفعل زر الجرس. شكرا والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.